السلام عليكم ورحمة الله إخواني الطلبة، مرحبا بكم في هذا الفيديو إن شاء الله اللي غنشوفوا فيه لي نومبر كومبلكس. دونك لي نومبر كومبلكس دونك كنعرفوا بأنهم لونسومبل. دونك l'ensemble des nombres complexes donc l'ensemble des nombres complexes noté grand C. فهمتي؟ دونك كاين كنعرفوا بأنه كاين لي نومبر غيال داكشي دونك لي نومبر غيال ناتورال فهمتي لي نومبر ناتورال داكشي كامل مجموع في اغ. دابا في لي نومبر كومبلكس عندنا واحد الصوت واحد المجموعه سميتها مجموعه سي. مزيان دونك غنشوفو عاوتاني دونك لا فورم الجبريك des nombres complexes donc la forme algébrique des nombres complexes يعني الكتابة الجبرية لعدد عقد بالعربية. donc la forme algébrique du nombre complexe s'écrit comme ça: Z est égal X plus Y. Bien, ça c'est la forme algébrique des nombres complexes. Donc, donc X كتسمى le nombre réel. Donc X donc, nombre réel. Donc Y nombre imaginaire. Bien. يعني اش في هذه الحالة دونك لو ريال كنقولو لو ريال دو زد كيساوي اكس. مزيان في هذه الحالة دونك image m de z est égal à y. مزيان دونك اي او كاري عندنا واحد القاعده اي او كاري هذا عندنا واحد القاعده ديال النومبر ايماجينير ايتيكال موان ان. دونك واحد القاعده في هذه النومبر كومبلكس هي ان اي او كاري هذه ايتيكال موان ان. هذه بعض العلاقات اللي كاينين في النومبر كومبلكس. مزيان دونك نعطيو واحد الامثله على النومبر كومبلكس. نعطيو الامثله شي مثال في النومبر كومبلكس بحالاش مثلا زد ايتيكال 1 زائد 5 اي 1 زائد 5 اي. مزيان دونك في هذه الحاله اش هو النومبر غيال؟ النومبر غيال ار دو زد في هذه الحاله le nombre réel de nombre complexe Z est égal à 1 et l'image M de Z est égal à quoi? Est égal à 5. Bien, est égal à 5. Donc là, tu vois une seule fois. Donc
دونك بالحدا دونك زد مثلا زد إيكالا 3 زائد 6 3 زائد 6 3 زائد 6 دونك اش هو دونك لو ريال في هذا المثال لو ريال دو زد إيكالا كوا إيكالا كوا إيكالا 3 دونك إيكالا 3 et l'image de z est égale à quoi? Est égale à 6. Bien. Bien. Donc, donc la forme algébrique الكتابة الجبرية لعدد عقدي تكتب على سبيل شيء z est égal à x زائد y. مزيان. دونك دابا غادي نشوفو Donc, quelques relations بعد العلاقات ديالها لي كومبلكس. Donc, quelques relations des nombres complexes. Nombres complexes. Bien. بعد العلاقات ديال nombres complexes. Donc, la conjuguée. La conjuguée de z noté z bar بالعربية مرافق عدد عقد الزيت كنوصلو بزد بار ما العلاقة صافي تلك اش قلنا شوف زد شحال كتساوي عندنا زد كتساوي شحال اكس زائد إيكغيك مزيان اكس زائد إيكغيك دونك زد بار لا كونجوغي دو زد ديال زد اللي هو زد بار كان كيساوي اكس زائد إيكغيك بار كيتيكال اكس موان إيكغيك donc la conjuguée de z bar donc il y a donc si x moins y. Bien. Exemple z est égal à 6 plus 3i. Donc z bar fait حاجة كيساوي z bar est égal à 6 plus 3i bar qui est égal à 6 moins 3i. Bien. Un autre exemple. Z est égal à 1 plus i. Donc z bar est égal à 1 moins i. Bien. Donc, واحد العلاقة أخرى. Donc, z plus z bar شحال كتساوي؟ z plus z bar. Donc, est égal. Donc, z هي اش؟ هي x plus y plus z bar هي x moins y. مزيان. Donc, est égal. نشوف هادشي. Donc il y a x plus y plus x moins y. Donc il est égal. Donc voilà ici. Voilà. Donc on va simplifier par y. Donc il reste 2x.
Ça veut dire quoi? 2x. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire 2 réel de z. لأن x شنو هي؟ لو هي دو z. دونك شنو هي القاعدة اللي وصلنا ليها؟ دونك القاعدة اللي وصلنا ليها هي أنه z plus z bar est égal à quoi? Est égal à 2 le réel de z. Bien. Donc d'abord نشوفوا donc z donc z moins z bar est égal à quoi? Donc z هي x plus y moins z bar شنو هي؟ donc هي x moins y donc est égal x plus y moins x plus y. Donc on va simplifier, on va simplifier par x. Donc il reste quoi? Il reste y plus y de y. Ou de y, ça veut dire de image de z. De i, image de z. Donc finalement, donc z moins z bar est égal à quoi? De i image de z. علاش؟ لأن image de z شحال كتساوي y. مزيان. دونك نعطيو واحد المثال في هذا، نعطيو فيه واحد المثال. هذا المثال. دونك باغ اكزومبل عندنا مثلا زد إيتيغال 1 بلس 3i. دونك نحسبو زد موان زد بار ديال هذا. دونك زد موان بلس بلس زد بار إيتيغال كوا؟ اوتوماتيكمون شحال تلقاو فيها جوج. علاش؟ تلقاو فيها جوج اوتوماتيكمون باينة. ها هي القاعدة. زد بلس زد بار إيتيغال 2x. ça veut dire جوج في واحد. تلقاو فيها جوج في واحد هي جوج. باينة. دونك دابا نحسبو ليه زد موان زد بار شحال تلقاو فيها؟ دونك هي 2 i مضروبة في 3. مزيان. هي شحال تساوي؟ هي 6 i. دونك زد موان زد بار تلقاو فيها 6 i. مزيان. دونك غنشوفو واحد القاعدة أخرى ثاني. عندنا واحد العلاقة أخرى ثاني. 1 دونك زد مثلا زد فوا زد بار شحال كيساوي؟ زد مضروبة زد بار شحال كيساوي؟ نمونطيوها شحال كيساوي؟ زد شحال كتساوي؟ هي إكس بلس إيكغيك ملتيبلي بار إكس موان في إيكغيك. دونك تيغال نشرح هادشي. on va faire le développement de cette relation. Donc x au carré moins x y plus yx plus y au carré. علاش؟ لأنه دير ديال موان y 2 au carré تلقى فيها بلس. لأن i موان لأن واخا باش تبان ليكم نديرو عليها هنا باش تبان موان اي y 2 au carré. باينة. دونك إيتيغال
x au carré. Donc on va simplifier. Donc هذا شنو يساوي i au carré شنو يساوي هي بلس هي موان 1. donc i au carré كنعرفو بأنه i au carré شنو يساوي موان 1 صافي. موان 1 مع موان بلس y au carré. donc z multiplié par z bar. donc غنلقاو فيها هذه بس كذا واحد. donc z multiplié par z bar est égal à x au carré plus y au carré. donc z plus multiplié par z bar est égal à x au carré plus y au carré. مزيان. دونك بقى ثاني واحد العلاقة أخرى. واحد على زيد إذا كان واخا قبل ما ندير واحد هادي ندير واحد ليكزومبل ديال هادي. ندير واحد ليكزومبل ديال هادي. دونك ندير واحد ليكزومبل ديال هذا. باغ اكزومبل عندنا زيد إذا واحد زائد جوج إي. دونك إلا بغينا نحسبو زيد ملتيبلي بار زيد بار ديال هادي. دونك شحال كتساوي اوتوماتيكمون كنحسبوها نيشان هي واحد زائد 4 كتساوي 5 نيشان. هي إكس أو كاري هي واحد زائد إكس أو كاري هي 4 كتساوي 5. مزيان. دونك إلا بغينا نحسبو مثلا عطانيك زيد كتساوي 3 نيشان 3. دونك إلا بغينا نحسبو زيد ملتيبلي بار زيد بار شحال كتساوي 9 باين. مزيان. دونك تري امبورطون العلاقات. عندنا واحد العلاقة أخرى. دونك باينة العلاقات. دونك هادي وهادي ودونك وهادي تري امبورطون. دونك كاينين علاقات أخرى نشوفهم دابا. دونك هاد الدرس خاص بالثانية باق بيوف سيونس بي سي ولا اس ولا بي سي ولا سيونس مات، وخاص ب اس ام بي سي ولا اس ام اس ديال العام الاول اس ام فقط. ندير واحدة. دونك القاعدة الأخرى اللي بقات لنا. دونك ان سور زد هي شحال؟ زد شناهي؟ هي إكس بلس إكغيك. مزيان. دونك اش غنديرو هنا؟ غنضربوه في لا كونجوغي في التحت وفي الفوق مرافق في العربية. دونك اش غنكون لا كونجوغي ديال هذا؟ دونك شوف هي إكس بلس إكغيك. دونك لا كونجوغي ديالو زد بار ديالو هو إكس موان إكغيك. دونك درنا هنا خصنا نضربوه حتى في الفوق. مزيان. إكس موان إكغيك. دونك إنتيغرال هادي زد فوا زد بار هادي. دونك شحال كتساوي؟ اش قلنا هنا؟ إكس أو كاري بلس إكغيك أو كاري هي 1 sur x au carré plus y au carré. Il reste là, je prends moins y. Bien. Donc aujourd'hui on va faire un développement. Un développement. Donc il y a x, donc il y a x plus x au carré plus y au carré moins y sur x au carré plus y au carré i. مزيان. دونك هاد القاعدة الرابعة quatrième relation 1 sur z est égal à
x sur x au carré plus y au carré moins y sur x au carré plus y au carré i. زين نعطي واحد المثال. un exemple. Un exemple, نحسبوا واحد الاكزومبل واحد هذا، دونك نحسبوا هذا 1 سور مثلا 5 زائد 3 اي، دونك نحسبوا هذا 5 زائد 3 اي. دونك كيفاش غنديرو ليها؟ نفس الطريقة، غنضربوها ليها في لاكونجوغي، فهمتي؟ غنضربوها ليها في لاكونجوغي ديال هذا، واخا نديروها هنا نستكملوها. دونك اشنو هو الكونجوغي ديال 5 زائد 3 اي؟ هي 5 ناقص 3 اي. دونك نحسبوها. دونك هي 1 سور 5 كيما درت هنايا، كيما درت 5 زائد 3 اي، وغنضربوها في لاكونجوغي. On multiplie par la conjuguée. Donc 5 زائد 3 اي هو 5 moins 3 اي. دونك ضربت هنايا في لا كونجوغي، خصنا نضرب حتى هنا في لا كونجوغي. 5 moins 3 اي. دونك نكملو هنايا. دونك شحال كتساوي هادي؟ هي 5 أس 2 نديرها 5 أس 2 زائد 3 على بويسونس 2. دونك هنايا multiplie donc 1 multiplie par 5 moins 3 كيما درت هنايا. لا ميم ميثود. دونك شحال كتساوي هادي؟ 5 أو كاري بلس 3 أو كاري. هذه كتساوي 25، هذه زائد 9. دونك 25 زائد 9 ملتيبلي باغ 5 ناقص 3. دونك 25 زائد 9 شحال؟ تساوي 4. دوك 34 واحد على ملتيبلي باغ 5 موان 3 اي. مزيان. دونك هي دوك غنشرو عليها. دونك 5 على 34 ناقص 3. دونك كنشرو دونك ناقص 3، ولكن دي اي بوحدهم ولا غير بوحدهم هنا 3 على 34 فوا اي. دونك فوالا. دونك شحال كتساوي هادي؟ دونك 1 سور زائد هادي اللي حسبناها، 1 سور هادي اللي حسبناها 5 زائد 3 اي شحال فيها؟ هي 5 على 34 ناقص 3 على 34 اي. مزيان. دونك نعطي لكم واحد التمرين ديرو نتوما خذ الضربه. دونك حسبوا 1 زائد اي، حسبوا هذا. دونك نخليكم تصافوا تجاوبوا عليه.
دونك واحد زائد دونك غيكون تجاوب على هذيك. دونك غيكون تجاوب على هذا دونك إلا عندكم شي مشكل ويمكنكم تطرحوا لي المشكل. إلا عندكم إلا لقيتو شي مشكل في هذا راه الميثودات ديالو هذه. دونك كاين واحد العلاقة أخرى Z sur Z bar. دونك شحال كتساوي هادي؟ دونك هي إكس زائد إيكغيك و زد بار شحال كتساوي؟ هي إكس موان إيكغيك. صافي. دونك اش غندير هنا؟ غنضربو هنا في لا كونجيغي ديال هذا. شنو هو لا كونجيغي ديالو؟ المرافق ديالو هو إكس زائد إيكغيك ونضربو حتى الفوق. مزيان؟ ردو معايا بالك. هادي هي إكس زائد إيكغيك وغنضربو دونك غنديرو إكس موان إيكغيك وغنضربو في المرافق ديال هذا. لا كونجيغي تاعو هي إكس زائد إيكغيك وغنضربو هنا. دونك دابا هنا إكس زائد إيكغيك خصنا نضربو هنا الثانية في إكس زائد إيكغيك. لا كونجيغي ديال هذا. وغنديفلوبيو هادشي. إكس فوا إكس هي إكس وكاري. المهم إكس مضروبة في إيكغيك هي زائد إكس إيكغيك. إيكغيك مضروبة في إكس هي إيكغيك إكس. هذا زائد إيكغيك هاد تو كاري ديفيزي باغ شحال كتساوي هادي؟ دونك هي إكس كاري بلس إيكغيك كاري. دونك ديكا هي إكس كاري هذا زائد هذا هي جوج إكس إيكغيك. هذا شحال كيساوي؟ إي أو كاري إيكغيك كاري. إي أو كاري هي موان زان يبقى لك موان إيكغيك كاري سور إكس كاري بلس إيكغيك كاري. دونك غنجيبو هذا إيكغيك مع هذا باش لي غيال بوزون و ليماجينير لي زيماجينير بوزون. دونك هي إكس كاري موان إيكغيك كاري بلس جوج إكس إيكغيك سور إكس كاري بلس إيكغيك كاري. دونك اش غنديرو هنا؟ غنديرو لي زيماجينير بوزون لي غيال بوزون هي إكس كاري موان نفرقو هذا لي زيماجينير لي غيال بوحدو هنايا هما زائد لي غيال بوحدو هنايا جوج إكس إيكغيك سور إكس أو كاري بلس إيكغيك كاري إي. دونك هادي هي زد سور زد باغ. دونك شحال كتساوي زد؟ هادوك القاعدة زد سور زد باغ كتساوي إكس أو كاري موان إيكغيك أو كاري سور إكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري بلس دو إكس إيكغيك سور إكس أو كاري بلس إيكغيك أو كاري. إي مزيان. نعطيكم واحد المثال. مثلا عطيت لك زد كتساوي 3 زائد إي وقلت لك كالكولي زد سور مثلا شوف عطيك زد مثلا زد واحد وعطيك هنايا زد 2 كتساوي 2 زائد 3. قلت لك كالكولي زد 1 سور زد 2. دونك إلا بغينا نحسبو هذا زد واحد على زد جوج فوالا واش غنديرو؟ ها زد واحد ها زد جوج. دونك كيفاش غنديرو؟ دونك غنعوضو. دونك 3 زائد إي على زد 2 جوج زائد 3 إي نفس الطريقة كما درنا هنا.
دوك غنضربو هذا في لا كونجوغي ديال هذا، نضربو في التحت وغنضربو في الفوق. مزيان. دونك إيتيكال 3 بلس إي سور دوك هذا دوك جوج بلس 3 إي باش غنضربو كيما هنا. شوف هذا ضربناه في لا كونجوغي ديال التحت، دوك لا كونجوغي ديال هذا هو جوج ناقص 3 إي، وغنضربوه حتى في الفوق. ضربناه في التحت دابا غنضربوه حتى في الفوق. مزيان. هذوك إيتيكال هي 3 دونك 3 زائد إي فاكتور دو موان 3 إي سور دونك شحال كتساوي هذه إلا حسبتيها كتلقى فيها 4 زائد 2. دونك لا داعي لأن هذه باينة بحال اللي كيتم الطريقة عامة أنا قسم بعمل زائد بي أو كاري زائد بي أو كاري باينة. درناها دوك اللي عندك واخا المهم هذه باينة. نعاودو عاوتاني دونك ماشي مشكل. دونك نعاودوها. دونك هادي شوف فين غنديرها، واخا نديرها إكس زائد إيكغيك عامل إكس ناقص إيكغيك شحال كتساوي إكس أو كاري زائد إيكغيك أو كاري. صافي باينة ملي شاف. صافي دونك هي هادي ها إكس زائد إيكغيك عامل لإكس ناقص إيكغيك هي 4 هي 2 زائد 63 هي 9. 4 زائد 9 هي شحال؟ 13. صافي دونك هي هادي. دونك هي هادي هي هادي دونك إيتيكال وغنشرب. صافي 3 في 2 هي 6 ناقص 3 في 3 9 إي مكانش غادي. دونك زائد 2 إي ناقص 3 إي أو كاري على 13 لأن 9 زائد 4 هي 13. دونك إيتيكال هي 6 ناقص 9 زائد 2 ناقص 7 ناقص 3 إي أو كاري هي ناقص 1 مع ناقص هي زائد على 13. دونك إيتيكال 6 زائد 3 9 ناقص 7 إي على 13. دونك إيتيكال 9 على 13 ناقص 7 على 13 إي. هذه هي زائد 1 سور زائد 2. مزيان. نعطي لكم واحد المثال، واحد التمرين باش تصاوبوا. زد كتساوي إكس كتساوي 3 زائد إي زد باغ زد بريم كتساوي 1 زائد 2 إي. دونك كالكولي زد سور زد بريم. يلا نصاوبوها إخوة الطلبة. دونك صاوبوا هادي إلا لقيتو فيها شي مشكل مرحبا ارسلوا لي الميساج فهمتي تحت الفيديو. مزيان. دونك هاد القواعد اللي فهمتي هادي خامس قاعده دونك تري امبورطون. دونك حاولوا ديروا هذا التمرين هاد ليكزارسيس. دونك اش بقى مازال؟ بقات واحد القاعده
رابعا 4 le module du nombre complexe du nombre complexe Z. Le module du nombre complexe Z. Le module D. Donc, كنرمزو بالموديل ديال Z كنرمزو ليه بهذا الرمز. Donc, le module de Z est noté par Z. بحال قلتي لا فالور ابسولي، فهمتي؟ كنضيف لا فالور ابسولي، القيمه المطلقه، فهمتي؟ هي الموديل ديالو، فهمتي؟ دونك شحال كيساوي هذا زد؟ نفترضوا حنايا زد عندنا، شوف عندنا زد شحال كتساوي اكس زائد اي. الكتابه الجبريه لعدد عقدي، لا فورما الجبريك دو نومبر كومبليكس كتكتب على هادشي اكس زائد اي. دونك الا بغينا نحسبو لو موديول ديال هذا، هاي القاعده سمينا ليها القاعده، ها هي دونك زد est égal racine carrée x au carré plus y au carré. Donc racine carrée. Donc ça c'est le module de Z. X au carré plus y au carré. مزيان، نعطي لكم واحد المثال. Exemple. Calculer le module de Z est égal à θ, Z est égal à Z1, Z2 est égal à 1 plus I, Z3 moins 3I. Donc, زيد شحال كتساوي؟ لو موديل ديال زيد غنكتبو. دونك لو موديل نتاع زيد est égal. القاعده هي دونك عندنا راسين 6 au carré plus y شحال كيساوي هنا؟ صفر. دونك صفر زيرو، ما عندنا والو، دونك ما عنديش y. Donc il y a 6 au carré égale 6. Donc اش كنلاحظوا هنا في هذه القاعده، في هذا التفاهه، واحد الاستنتاج، اون بتيت كونكلوزيون. دونك الا عندك ها هي القاعده، دونك الا عندك مثلا زد كتساوي مثلا مثلا اكس، زد كتساوي، دونك زد كتساوي اكس، دونك لو موديل تاع زد في هذه الحاله كيساوي اكس ميتا. صافي. صافي كيساوي اكس.
اللي هو غير دو زد، غير دو زد، لأن غير دو زد هو إكس. صافي. مزيان. زد لو موديل نتاع زد يقال كوا لو موديل نتاع زد يقال 1 au carré بلس y اش يساوي 1 1 au carré يقال racine 2 لأن 1 au carré يقال 1 plus 1 au carré égale 1. Z3 est égal à quoi? Chacun sait où est y est égal à moins 3. Donc moins 3 au carré est égal à 9 est égal à 3. Donc, une petite conclusion là. Le module est Z, ou le module moins Z, ou le module est Z bar. Une petite conclusion. Le module est Z, ou le module est moins Z bar est égal à le module est Z bar. Z, le module est Z est égal à le module est moins Z est égal à le module est Z bar. Bien. Donc, c'est ça. Donc, on va une autre relation. Z, racine carré Z fois Z chaque SAO. Donc, on va montrer chaque SAO. Il y a X plus Y facteur X moins Y. Donc, il est égal à racine. Donc, on va dire chaque SAO est on va X au carré plus Y au carré. Bien, donc il y a une qaïda. Si Z multiplié par Z bar, racine carrée, il y a le module de Z. Le module de Z. Bien, il y a le module de Z. Qu'est-ce que c'est le module de Z? Qu'est-ce que c'est racine X au carré plus Y au carré? Bien. Donc, par des misaines, donc exemple, intellectuellement à des misaines. Donc maintenant, Z est égal à 1 plus 2i. Donc on va calculer racine d'y Z là, explanation 1 plus 2i facteur 1 moins 2i. Donc automatiquement, il y a 1 au carré plus 2 au carré est égal à racine 5. Bien. Donc Z bar. لأن الزيت هذا لأن هذه هي الزيت مضروبة في الزيت باغ ديالو هي 1 موان 2 صافي. مزيان المهم باين. دونك اش بقى مازال؟ دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك بقاو هادوك لا فورم trigonométrique هذيك اللي فيها le module R entre parenthèses cosinus alpha plus I sinus alpha وبقى دوك هذاك لو موديول وهذاك لارغيومون تاع بقى المهم لا فورم trigonométrique
وبقات هذيك l'ensemble des points M dans l'espace واش هذيك ميدياتريس واش ايزوسيكل واش ايزوسيكل واش سيركل. دونك هادشي غنشوفو ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله، دائما في النومبر كومبلكس SMP C1 SM1 et la deuxième bac BIOF mathématiques. Bon courage et merci de votre attention.